السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بكم في قناتي يوميات ام جنب. لو انت اول مرة تشوفيني، انا ام جنب ودي قناة يوميات ام جنب. بقدم يومياتي بقى بحلوها ومرها. احنا مع بعض كل يوم بنزل لكم فيديو. ادعوا لي بس كده ايه، ما يحصلش اي حاجة تعطلني عن تنزيل الفيديوهات. بصي، لو اول مرة تدخلي قناتي وعجبك الفيديو ما تنسيش بس اهم حاجة اللايك. التفاعل يا جماعة هو اللي بيشجعني ان انا اصور لكم فيديوهات. زي ما انتم شفتوا كده، روتين النهارده هيكون في الحمام. اللي اول مره يشوف قناتي او يسمع لي فيديو. انا عندي 2 حمام. ده المفروض ان هو الحمام بتاع الضيوف، او زي ما بيقولوا يعني ده الحمام اللي هو الايه الكبير. في حمام تاني في اوضتي عامله ماستر روم. بصوا بقى، المفروض ان انا ايه، الحمام ده الاستعمال بتاعه يعني اكتر بنستعمله الاكتر يعني. تمام. المفروض ان انا عملت معاكم روتين بقى، كنت بروق معاكم الاوضه كده اخر فيديو سمعنا سوا. وقلت لكم ان المفارش دي بتاعه التسريحه والكومودين دي مفارش فرو. محتاجه ان هي تتغسل. البنات كانوا مشخبطين عليها برور. ابتديت بقى كده ان انا املى ميه دافيه من السخان، واحط كلوركس واريال، وابتدي ان انا اغسلهم حلو. هم طبعا عملوا كميه رغوه بقى، لان الفرو ده يعني بيرغي جامد قوي. بس الصراحه لقيته في الشطف سهل قوي، سهل قوي في الشطف. كنت متخيله ان انا اقعد اشطف مده طويله. طبعا زي ما انتم شايفين كده، بقول لكم ما تنسوش اللايك والشير واشتركي في القناه. اهم حاجه فعلى زر الجرس على الكل عشان يوصلك مني اشعار بكل جديد. طبعا نسيت ارحب بالمتابعين الدايمين بتوعي، دول اهم حاجه. كل اللي بيدخل يسمع فيديو، يعني فيديو عجبه واستمر معايا في القناه وبقى يسمع لي فيديوهات ويقعد يستنى الفيديوهات بتاعتي. انا بحبكم وبموت فيكم، ربنا يديمكم نعمه في حياتي يا رب. بستنى كل تعليقاتكم. بصوا، بعد ارد عليكم كلكم ادخلوا شوفوا الردود اللي انا بردها عليكم. بجد ربنا يديمكم نعمه في حياتي وما يحرمنيش من تعليقاتكم ولا من دعاويكم ليا. بجد بفرح قوي لما بلاقي تعليق في دعوة جميلة ليا. وميرسي قوي لكل واحدة قمر دخلت سمعت الفيديو وعرفت ان انا بناتي تعبانين، وقالت لي الف سلام عليهم ودعوا لهم. ربنا يخليكم ليا يا رب. والله العظيم ما عارفه اقول لكم ايه. كتر خيركم. بصوا، مرة حماتي قالت لي مش عارفة، حاجة زي مثل كده يعني. قالت لي اللي يدي ابني بلحة بتنزل حلاوتها في بطني. يعني ابني لو كل حاجة حلوة من ايد حد، الحلاوة بتاعتها او طعمها الحلو بينزل في بطني انا. فطبعا اللي بيدعي، اللي دعا لبنوتة من بناتي ان ربنا يشفيها، انا عايزة اقول لكم انا قد ايه فرحت بحاجه زي كده. لان طبعا انا ما عنديش اهم منهم في الدنيا بحالها، وكلكم مجربين غلاوه الضنا والكلام ده. قد ايه هم غاليين الاطفال يعني وكده. ويا رب يرزق كل مشتاق ويدي كل اللي ما معهوش، واللي معاه ونفسه في حاجه معينه ربنا يديها له يا رب، وينول لكل واحد اللي هو عايزه. عايزه اقول لكم يعني حبيتكم اكتر قوي يعني، فاهمين؟ بصي، لو عجبك الفيديو حط اللايك. في ناس دخلت الفيديو اللي فات ما عجبهاش ايه، ليه الاوضه مكركبه، وليه الدنيا مبهدله، وليه سايبه الاوضه لحد ما تبقى كده. والناس تقول لي انتي اصلا سايباها عشان تعملي فيديو. يا جماعه، انا طلعت لكم في الفيديو بقول لكم انا بناتي تعبانين. البنوته يعني واحنا شغالين في الفيديو البنوته رجعت على السرير كمان من كتر التعب. يعني قد ايه هم بقالهم فتره، يعني بقى اكتر من اسبوعين بناتي تعبانين. في بنوته 4 سنين انا قاعده بيها شبطانه فيا، قاعده بيها كده 24 ساعه. فانا ما عنديش وقت ان انا انضف اعمل. انا اخري ممكن اعمل لهم حاجه خفيفه ياكلوها، مش عارف ايه، يشربوها سوائل دافيه واتابع في الادويه والكلام ده. يعني انا ليا عذري اصلا ده بسبب مرضهم، يعني ربنا يشفي. ده اولا. ثانيا، انا اصلا في الايام العاديه كمان بشتغل. فانتي ما تعرفيش ظروفي ايه. انا كمان بطلع اقول لك في الفيديو انا مش ببهدل والله، ومش بسيب المكان يتبهدل. بس انا غصب عني بحاول ان انا احجم البهدله ان هي تكون في مكان واحد. يعني ما تتخيليش ان الشقه كلها بتبقى مبهدله بالطريقه دي. لا، هو بيبقى مثلا الشقه كلها متروقه، وهيقعدوا مثلا يومين او 3 في مكان واحد. زي الأوضة مثلا دي هنبهدل كل بهدلتنا وكل لعبنا وكل أكلنا وشربنا والتلفزيون وكله في مكان واحد. تمام، عشان ما تبقاش الشقة كلها متبهدلة. لو هشتغل ساعة في الشقة كلها، لا هشتغلها في أوضة. وكمان انا مثلا ايه يعني، ما تندمونيش والله يا جماعه. في ناس بتدخل تندمني ان انا بصور فيديو. انا عايزه اقول لك ان انا بعمل الفيديو ده عشان يشجعك مهما كانت الدنيا مكركبه. بقول لك انت هتقومي وهتنضفي. وعايزه اقول لك ان حتى مهما هتنضفي برضو الدنيا بتتبهدل تاني، لا برضو قومي ونضفي. لان لمستك بتفرق. قد ايه الدنيا بتبقى مبهدله واحنا بننضفها وبنخليها بتبرق وبتلمع. ما تتخيلوش يا جماعه ان احنا هنبطل شغل. يعني مثلا لما نبقى عارفين ان احنا مهما هننضف هيبهدله.
لا ربنا يخليهم ويبهدلوا واحنا ننضف، مفيش مشكله. في اولويات يا جماعه. انا ابص الاول لاولادي العيانين الاول وراعيهم واشوف الدنيا فيها ايه، وبعدين الترويق ده بعدين. وبعدين انا يعني ما دام مكان المكان المخصص للضيوف نضيف، اي حد هيطب عليكي في اي وقت نضيف، فبيبقى الواحد ضميره مستريح شويه. ده اولا، خصوصا لما يكون عندك ظروف. مش بقولك نضفي الاماكن اللي الناس شايفاها والباقي يبقى معفن عادي، لا خليكي نضيفه في كل مكان، نضيف نضيف. بس انا حبيت ارد بجد والله على الناس اللي هي بتكتب كده. انتوا على راسي برضو، انا مش بغلط فيكم ولا حاجه، بس بقول لكم في اولويات، واحنا يا جماعه ظروفنا مش واحد، وظروفنا مختلفه. ظروفي غير ظروفك. ممكن تكون مثلا واحده تعبانه مش قادره تشتغل، صحتها مش مساعداها. ممكن تكون واحده، بس اللي هو الفكره ان احنا علشان بنطلع نصور، فاهمين؟ هو هيقولوا لك اه والله هم كده، بس ايه اذا بوليتم فاستتروا. يعني ممكن يكون عندهم ايا كان ظروفهم، بس مش بيبينوا الشقه وهي متبهدله. احنا عشان بنصور فيقولك طب طالعه ليه تعملي لما انت في ظروف او بتاع. وفي ناس تقولك لا والله ده انت بتسيبيها اصلا تتبهدل مخصوص علشان تعملي فيديو. يعني بذمتك كده مين بيحب يتكتل عليه شغل ويبقى الدنيا متبهدله؟ وهل انا لو انا عايزه الدنيا تتبهدل عشان اعمل فيديو، انا جوزي هيسكت على البهدله؟ مفيش راجل بيحب يقعد في مكان مش نظيف، بالعكس هو شايف ان انا بجتهد على قد ما اقدر عشان انا اخلي الدنيا حواليا جنه. بس غصب عني في بصي، يعني هيحسوا بالنظافه لما يشوفوا الدنيا متبهدله. يعني مش طول الوقت هيبقى الدنيا متروقه، هيحسوا قد ايه الدنيا نظيفه وانتي ست نظيفه قوي. طول ما تكون الدنيا متلمعه و24 ساعه بتبرق. لا والله بالعكس، لما الدنيا تبقى مبهدله شويه، ايام اه وايام لا، وساعه اه وساعتين ثلاثه لا، هم هيحسوا بالنظافه لما الدنيا تنضف، ويحسوا بالفرق، ويحسوا قد ايه ان انتي لمستك تفرق في المكان. عايزه اقولك ان لمسه الست في البيت زي السحر بالظبط، اي مكان بتحط ايدها فيه بيتغير. بصوا ما بتدخلش ايا كان، والله العظيم ما فيش ستات او ستات لا، الستات كلها شاطره، والستات كلها بتجتهد في كل حاجه، وبيتعلموا كل حاجه بسرعه، ويقدروا يعملوا اي حاجه. انت تقدري تعملي اي حاجه في الدنيا. انا عايزه اقول لكم انا شغاله، مش هقول لكم شغاله ايه، انا شغاله في حاجات ما هياش مجال تعليمي نهائي، وحاجات ما تشتغلهاش ستات كمان، يعني تشتغلها رجاله. عايزه اقول لكم انا فوت في الحديد، وانا واي ست وكل ست. معلش احنا نقدر نستحمل حمل وولاده ونستحمل حاجات كتير صعبه، مش اي حد يقدر يستحملها، فاحنا نقدر برضو ايه نسد وقت الزنقه. وبصوا جدعان فوق ما تتخيلوا. ايا كان والله، مصريه غير مصريه، الست بتشيل وحماله اسيه. يكفي ان احنا مستحملين العيال واللي بيعملوه فينا، والله ربنا يخليهم لنا طبعا. ويدي كل طفل الصحه، لان ما بيهدش الطفل الا المرض. احنا عايزينهم يتشاقوا ويتعفرطوا وكل حاجه، واحنا ننضف مكانهم، مفيش اي مشكله. والام ما بتحسش بكده فعلا الا لما تكون زي كده. ربنا ما يكتبها على اي ام يكون ولادها تعبانين، فبتحس قد ايه انه لا، لما يكون فيهم صحه هيكونوا لا، هي هتكون مبسوطه مهما كان اللي هم هيعملوه. تمام. انا عايزه اقول لكم هم حالهم واقف، لا بيروحوا مدارس ولا بيروحوا دروس، ولا جودي بتروح حضانه، والدنيا عندهم بايظه. جانا عندي في 6 ابتدائي كانت بتروح امتحانات الشهر، الاسبوع ده اللي فات ده على طول كانت بتروح امتحانات الشهر وهي تعبانه. ف يعني الحمد لله على كل حال. بس انا مش عاجبني حالهم كده، انا نفسي ان هم يخفوا ويقوموا يبقوا كويسين ويرجعوا لحياتهم الطبيعيه تاني. الناس اللي بتقولي انتي مش عارف ايه وولادك وظروف والدنيا، يا جماعه نحس ببعض شويه. انا بدخل اقول لكم والله في الفيديو انا شغاله، انا بشتغل، انا يعني على قد ما اقدر كمان سايبه شغلي وسايبه حالي وقاعده بيهم. فمش بقى سايبه الشغل عشان اقعد بيهم واقعد اروق، لا بشيل طفله وبعمل لها مثلا شوربه لسان عصفور، او اسوي لها حاجه تاكلها، اخد بالي منها، اغير لها هدومها، اهتم بشعرها بضوافرها بنظافتها بتعقيمها بعلاجها، بالجلسات اللي كانوا بيعملوها على صدرهم. مش هقعد انا بقى مركزه في التنظيف وفي البتاع، خصوصا ان معظم الشقه نظيفه، فما جاتش يعني من اوضه. ودينا معاكم اهو، دينا بنروق، كل ما باجي اروق حاجه بصورها لكم. الناس الجميله بقى تدخل تقول لي يا ام جنى هو انت ما عندكيش غير الجلابيه دي؟ انت ظاهره لنا بيها في كل فيديو، ولا انت بتصوري الفيديوهات كلها في يوم واحد؟ يا بنات والله انا بحاول على قد ما اقدر ان انا يعني جسمي ما يبانش في التصوير. يعني عشان برضو الستر مطلوب، وانا هتحاسب على الحاجات دي. لو ما عملتش حاجه يعني حتى تجيب لي حسنه، على الاقل ما عملتش حاجه تجيب لي سيئه. فهمتوني؟ معلش احنا مسلمين او مسلمات يعني، وديننا بيقول ان احنا ايه، يعني ربنا يسترنا فوق الارض وتحت الارض ومن الارض عليه يا رب. بيطلب الستر للست يعني، فمش عايزه حاجه مني تبان. انا لاحظت ان الجلابيه دي بالذات في التصوير مش بتبين اي حاجه مني. اي حاجه تانية بلبسها بتبقى محتاجه بصوا تشويش بقى وحاجات واستيكرات عشان اقعد اداري اللي هيبان والكلام ده.
وخصوصا يعني ان انا مش هخبي عليكم، انتوا زي ما انتوا شايفين انا وزني عالي، فطبعا اي حركه مني اكيد هتبين اي حاجه، فاهمين؟ مهما كان اللبس واسع. فمعلش استحملوني شويه لحد ما اشوف اي حاجه تكون مش مبينه في التصوير زي دي كده، ونحاول ان احنا نبدل، لان انا يفرق قوي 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 معايا الموضوع ده. عشان انا لما قلت ان انا هعمل قناه روتينات في الاول، الناس كلها في حواليا، احنا في ارياف، فالناس كلها تخيلت بقى ان الروتينات بقى، شو عارفين انتوا المنقبين اللي بيطلعوا لابسين برمودات دول؟ الناس تخيلت بقى ان احنا نطلع نعمل كده، عارفين بقى اللي هو التريقه بقى، والناس والفكره اللي خدوها عن الواحد وحاجات كده. عايزه اقول لكم انا بحاول على قد ما اقدر اتفادى الفكره دي، عشان اللي يدخل فعلا يحترم عقليه الحد اللي بيعمل حاجه زي دي، ويشجع ويقف ورانا والكلام ده. تمام. طبعا مش هنسى ان انتوا معايا في طريق نجاحي من اوله. ان شاء الله القناه تكبر بيكم، انا عندي امل كبير قوي ان القناه تكبر في يوم من الايام. وبشكركم ان انتوا معايا في الطريق من اوله. مش هنسى ابدا كل الناس اللي بتدخل تعلق لي وبتشير لي الفيديوهات. ربنا يديمكم نعمه في حياتي يا رب. زي ما شفتوا كده ان احنا دعكنا بقى ايه، الحوض غسلناه كويس، وغسلت كل الحيطان، مشيت كده بسبونشه والصابون، ودعكت البانيو والتواليت برضو، وجبت هاربك كده وظبطت الدنيا، والارض رميت عليها اريال وكلوريكس، وابتديت ان انا رغي بالفرشه كده بالمقشه، دعكت كويس عشان الارض تبقى نظيفه، وابتديت ان انا اشد الميه زي ما انتم شايفين. طبعا بعد كده نشفت بالشرشوبه، وحطيت بقى صابونه كده في الصبانه، وحطيت فوطه كده على الفواطه تكون جديده وحلوه جميله كده. وهوريكم بقى في الاخر الشكل النهائي للمكان اهو زي ما انتم شايفين. كمان غسلت الشباك وعملت كل حاجه، حطيت الشرشوبه تنشف زي ما انتم شايفين. ما تنسيش تشتركي في القناه لو مش مشتركه بالله عليكي، ونورتي قناتي لو انت جديده، اكتبي لي في التعليق ان انت جديده عشان ارحب بيكي. وما تنسيش اللايك، علشان اللايك والتفاعل بتاعكم هو اللي بيخليني اصور لكم فيديوهات كتير. وبلاش بالله عليكم تعليقات سلبيه، لو مش ايجابيه بلاش تكتبي تعليق سلبي. خلينا نقف جنب بعض ونشجع بعض ونكون سبب في نجاح بعضينا. خليكم على قد ما تقدروا يا جماعه، الكلمه الطيبه حسنه، صدقة يعني. تمام. وانا بقى والله بحاول ارد على كل حد برضو بطريقة لطيفة. هنا بقى كده شلت المنظف الهربك، وهبتدي بقى ان انا احط ايه، الصابونة والفوطة. تمام. ما تنسيش يا حبيبتي تحطي اللايك عشان انزل لك فيديو كده كل يوم. وحشني الكلام معاكم والله العظيم، الفتره اللي كانت البنات تعبانه فيها. ان شاء الله مش هنقطع عن بعض تاني باذن الله، ربنا ما يجيبش يا رب اي حاجه وحشه. زي ما انتم شايفين بقى كده الفيديو بتاعنا هنا لحد هنا كده، وصلنا لنهايه الفيديو، خلصنا. باذن الله اشوفكم في فيديو جديد على خير قريب جدا. انا حابه اتكلم معاكم اصلا ومش عايزه اقطع عنكم. اشوفكم في فيديو جديد على خير، مع السلامه. باي باي يا امارات.